تالت حاجة العنوان. مهم جدا تختار عنوان الفيديو يشد الانتباه، لانه زيه زي الثامبنيل بالظبط. لازم يكون عنوان واضح ومباشر، وممكن تجرب تحط ارقام او نسب، دي بتجيب جدا نسبة مشاهدات كبيرة، زي مثلا 5 اسرار لزيادة مشاهدات على اليوتيوب. 90% من الناس بتواجههم مشكلة كذا، زي ما انا بدأت معاكم الفيديو بالظبط. رابع حاجة الديسكريبشن، هو بيأثر على انتشار الفيديو. الديسكريبشن مش مجرد كلام بتكتبه، ده بيساعد الفيديو انه يظهر في محركات البحث الاولى، وكمان بيوضح للمشاهد هو بيتفرج على ايه. لازم يكون اول سطرين مختصرين وواضحين عن محتوى الفيديو، وكمان لازم تحط روابط قنواتك التانية او حساباتك على السوشيال ميديا، انك تستخدم كلمات مفتاحية جوه الجمل بطريقة طبيعية. ده هيساعدك كتير جدا انك تظهر في اول محركات البحث حتى لو ما عندكش عدد من الفولورز. خامس حاجة الكلمات المفتاحية، هي السر اللي بيخلي الفيديو يظهر في اول محركات البحث. وفي الفيديو الجاي هقول لكم على أداة مقدمة من دكتور فرفر هتساعدكم كتير في افكار جديدة. لو استفدت من الفيديو ما تنساش تشيره مع اصحابك عشان يستفادوا زيك. الهوك قوية، وطبعا في كتير جدا من الافكار. ممكن تبدأ بسؤال يخلي الناس تفكر، زي مثلا عمرك فكرت ليه بعض الفيديوهات بتجيب ملايين المشاهدات؟